اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو نتوما بكامل الصحة ان شاء الله، نتوما وعائلتكم معزتكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد. المهم فيديو غيكون فيه قوة الهضره، سمحوا لي على هذا الفيديو من قبل، غنطلب منكم السماحه، ما كاين فيه لا وصفه لا والو، ولكن هكا ما بغيتش نغبر عليكم وبغيت نطلع عليكم، وفي نفس الوقت بغيت نوفي هكا بالوعد اللي عطيتكم. قلت لكم غنبقى نحط لكم نهار الثلاث والخميس والسبت، فحاولت انني نشارك معكم هكا العشية ديالي البسيطه، واخا ال moral كان طايح ديال بصح، ودابا نعاود لكم ان شاء الله علاش، باش هكا ما نبقاش نعاود في قوة الهضره. المهم ما عليناش البنات، كي شفتوا اليوم عاد رجعت هكا من اكادير، قلت لي مالا غنبدا مع البنات من الطريق، غنشد لهم الطريق شوية هكا، يعني تيزنيت ماشي اكادير، شديت لكم في تيزنيت. قلت غنشد لكم غير لقطات هكا من هكا من اليوسفيه، باش هكا ندوركم حتى نتوما، هكا اللي توحشت تيزنيت، اللي ما بقاتش في تيزنيت بغات تشوفها، اللي اصلا ما كانتش في تيزنيت وبغات تشوفها، فداكشي علاش خديت لكم هاد اللقطات الخفيفة وصافي. المهم نشارك معكم كي قلت لكم هاد الامسيه ديالي، واحد الفيديو اللي هو بسيط، خويت عليكم قلبي يا اختي، حيت قلبي كان طايب وشابع البكا، راني شابعه البكا ملي حليت عينيا وانا كنبكي في هذا النهار، بسبب واحد الحاجة بعدت مني وما عرفتش متى غنتشافوا عاوتاني. المهم عارفين غنقولها لكم غير شوية ومن بعد نكمل لكم. بنتي اليوم مشات، الله يعاونها، الله يسهل عليها يا ربي، والله يحفظها لوالديها. هي كنقول لكم بنتي وفي نفس الوقت كنقول لكم الله يحفظها لوالديها، حيتاش هي بنت خويا ولكن هي بنتي، هي قطعه مني. هاتي دخلت لي القلب لواحد الدرجة ما يمكنش بزاف بزاف. عاوتاني ولفتها بزاف، كتنعس حدايا، كناكلوا مع بعضياتنا، كنخرجوا مع بعضياتنا، فاتربيت عليها الكبده لواحد الدرجة اللي ما يمكنش وصعيبه بزاف، وتفرقت معها بزاف، صبرت راسي بزاف. راه قلت لكم من الصباح قبل كاع ما تمشي وانا كنبكي عليها، ملي فقت حليت عينيا وانا وولدي كنبكي، ولفناها بزاف بزاف. ايوا هذه هي الدنيا، ما يمكنش نبقاو مجموعين دائما، كل واحد رزقه فين كاين، كل واحد وخدمته فين كاينه، والله يسهل على الجميع يا رب. السلام عليكم البنات، نعاود نسلم معاكم. المهم دخلت للدار والله ما قديت نقص فيها، كي دخلت بديت كنشبع في البكا. المهم ما عرفت واش قلت لكم في المونتاج ولا لا. اليوم مشات بنتي، الله يديها على خير يا ربي ويوصلها على خير ويحفظها لوالديها يا ربي، لا هي لا خوها يا ربي امين، تحفظهم لينا يا ربي امين. عرفتي دابا حابسه البكا، عرفتي واش كتربي الكبده على شي واحد صعيب بزاف، والله العظيم لا ربيت عليها الكبده بزاف، شبعنا البكا انا وايمن. دابا دخلنا عاوتاني ولقينا بلاصتها عاوتاني باقي كما كتنعس حدايا المنطقة ديالها وكلشي، وبقيت كنشم فيهم حتى قلت غنتسطى واقيلا صافي. وبدلت حويجاتي وخرجت، قلت غنتقدى هنايا الخضرة في السويقه. المهم عندنا هنا واحد السويقه صغيرة هكا، ما لقيت حتى شي واحد. بينك ايمن واش كتكرين كيسن عرفت واش الزهري ولا شنو، حيتاش اليوم الجمعة وما لقيت حتى شي واحد، والله ما عرفتش غندير. انا ما عنديش الخضرة في الدار، ما عندي باش نطيب. غير البارح خديت 3 البصلات واقيلا ولا 4 ب3 دراهم، كون مشيت ناخذها في السوق راه اصلا 3 دراهم الكيلو، ودوك ما فيهمش حتى واقيلا نص كيلو، خفافين يعني بصلات صغارين. المهم هو اللي عندي باقي نديباني بهم، عندي خيز ولكن انا بغيت البطاطا هي المهمة، عندي البطاطا والبصله هي اللي مهمة. ايوا صافي قلت زعما نخرج نتقضى داكشي اللي خاصني وما لقيتهمش، وقلت غنمشي نضرب دوره. مشيت خديت البلاطو ديال البيض حتى هو ما عنديش في الحانوت، كيطلعوا ليا ب 36. بالنسبة للبنات زعما هكا غير كمعلومه، في الحانوت ب 36، عند الناس اللي كيبيعوا البيض هكا بالجملة كيبيعوا ب 27 ريال، يعني كاين فرق كبير. بلاطو ب 40 درهم احسن من ان ناخذو في الحانوت. من داك التسقيط ديما عياني، الله قلت ناخذ بلاطو نتهنى عاوتاني واحد 20 يوم هكاك وراه مزيان. ايوا واش غنقول لكم، حيت انا كندير الطورتيه بزاف، الطورتيه اللي كتاكل ليا البيض والكيكات. اما باش نقول لكم كديروا به لومليت هكا وداكشي ما عندناش معاه بزاف. ايوا المهم داكشي اللي تقدات غنتسنى باقي هنايا واحد نص ساعة جالسة غير في الطوموبيل انا وولدي وكنهضروا. جاو هما هادوك، ما جاوش. غنمشي نتقدى عند مالين الخضرة هكا، الخضاره اللي كيكون عندهم المحلات، واخا كيكونوا غاليين مقارنة هكا مع السويقه ولا مع السوق الكبير. يعني البارح ما تقديش. حنا السوق كيكون عندنا في تيزنيت نهار ثلاث ولا اربع والخميس، ولكن كيكون عامر الاربع والخميس. هو ما تقديش. المهم عاد كتاب، وفاش جيت وما لقيتش الخضرة ما عرفت باش غندير، والله العظيم الا ضغط. ايوا المهم هادشي اللي كاين اخواتاتي، ما نكثرش عليكم في الهضره، ما عرفت كاعش غندير معكم في هذا الفيديو. ما نكتبش عليكم انا ولا زعما ما غاديش نطيب شي حاجة sûr certain، ما غاديش نطيب شي حاجه. اتفقنا انا وايمن غنديرو غير الحسوه ديال الشوفان. ما عرفتش واش غناخذ شي مسمن هنايا معمر هنايا في البقره. بالنسبة للناس تيزنيت واحد المحلبه هنايا، نمشي ناخذ فيها واقيلا مسمن معمر الا كان عندهم، وغنكون هكا صافي مع الحسوه ديال الشوفان واقيلا. الله يجعل شي بركه. المهم انا قلت لكم الفيديو شنو فيه بلا ما تفرجوا باقي فيه. شفتوا باقي تفرجوا في شي فيديو، انا قلت لكم كامل. والله ما قديتش على الدار، الدار جاتني خنقه فيها وفين ما درت كنقلب على بنتي، كتبقى تقول لي tata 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 tata، فاش ما كنجاوبهاش وكتبقى تقول لي زعما جاوبيني، حيت باقي صغيرة يلاه كتعلم، ما كتعلم الهضرة مازال ما كتهضرش. الله يحفظها ليا يا ربي. ايوا بلا ما نبكيكم، راه انا بكايه، خلوني نبكي نشبع البكا ديالي ونرجع معكم نشوف شنو درت. ايوا ها نتوما البنات، عاد دخلت تسنيت تما حتى عييت، عرفتي راه شبعت. الله الله، كنت شوية نطيح. تسنيت تما حتى عييت، في الاخر جاو غير شي وحدين شي وحدين. لا انا نوريكم شنو خديت. المهم خديت غير باش نديباني بعدا، اصلا ما محتاجاهمش دابا، يعني حتى الغدا في الصباح ونشوف شي واحد حدانا هنا يكون كيبيع البطاطا وناخذ عنده. خديت جوج مسمنات معمرين، دابا نوريهم لكم فاش نغسل يديا. هنايا خديت داك الريب البلدي، عرفتي شحال شهيتو، يا ربي ما يكونش تكفح ليا. شديت واحد ال train قبيلة كان شوية وغيدخل فيا واحد، الحمد لله ربي يحفظ لنا ولدي. عرفتي راه واخا تعيي تردي البال ربي كيحفظ وصافي. المهم خديت الرايب البلدي، هادو ديال ايمن وكيعجبوه ال sirop، وانا خديت ليه غير واحد، الله يجعل شي بركه، خديتو بلا sirop بلا والو، ما كيعجبنيش انا بشي حاجة اخرى. خديت هنايا 2 كيلو ديال المطيشه. مطيشه خديتها عند واحد دايرة 2 دراهم في السوق، والبارح دايرة 3 دراهم، 4 دراهم. هانتوما مطيشه زوينه، خديت 2 كيلو ب4 دراهم. كنت صراحة قلت الا لقيت زعما شي لقيتها ما طيباش بزاف كنت غناخذ اكثر من 2 كيلو، ولكن لقيتها زعما هكا طايبه، ماشي طايبه عاوتاني شاده في راسها نتوما كما كتشوفوا، ولكن قلت صافي الله يجعل شي بركه، ناخذ غير 2 كيلو، حتى المرة الجاية ناخذ اكثر. قلت لكم قبيلة خديت بلاطو ديال البيض، عييت اختي من داك التسقيط، هنايا ما كاين والو. وخديت 2 كيلو ديال البصله، هاد البصله البيضاء ناري شحال كنت عليها. عرفتي فاش كتكون البصله البيضاء ما كنبقاش عاقلة على شي حاجة سميتها البصله الحمراء. خديت 2 كيلو ب 8 دراهم، البيضة كدير 4 دراهم الكيلو والحمراء كدير 3 دراهم الكيلو، غير هادو اللي هكا الخضاريه. اما الاخرى راه وصلت 10 دراهم، هذيك ما نهضروش عليها، هذيك ديال البرجوازيين حاليا ماشي ديالنا. حتى تهبط عاوتاني هنايا، ما ديوش على الروينه، الدواء وداكشي كامل تخربيقات كلشي ما ديوش عليه، راه الدار مرونة وما مسوقاش ليها والله، حيتاش ال moral تحت الصفر. دابا غندوز ندير اشنو سميتها، ندوز ندير الحسوه هكا. المهم جاني الجوع في الطريق، كلينا غير pain suisse انا وايمن، pain suisse الواحد فينا صافي. ودابا غندوز كي قلت لكم غندير الحسوه ديال السميده مع الروز، كتعجب ايمن بديك الطريقة فغنديرها. وسمحوا لي على هذا الفيديو، عارفه فيه غير قوة الهضرة هضره هضره وما فيه لا وصفات لا والو. ها نتوما شوفوا دروني، والله راه عرفتي هذا الفيديو باش صورته غير باش نعمر معكم وقتي، باش هكا من شنو سميتو ما نغبرش عليكم وصافي. وفي نفس الوقت حتى انا بغيت نعمر وقتي بشي حاجه. انا نجاوب بعدا على واحد السؤال انا ما حديش، حتى نتوما شوفوا الروينه، والله الروينه ديال بصح. انا نجاوب على واحد السؤال بالنسبة لهذا هاد البخور. واحد الاخت سولاتني قالت لي فين خديتي؟ خديتو اختي عند العطار، الا كنتي في تيزنيت خديتو عند العطار اللي في ال marché l'Amicale، كاينين جوج مزديين. ما عرفتش سميتو الاخر، والله ما عرفت شنو سميتو، واش والله ما عقلت السمية ديالو. المهم عند واحد فيهم راه حاطهم فوق داك ال comptoir ولا اش كيقولوا ليه تما، فين حاطهم، حاط الاشكال والانواع تما، ديك الساعة تختاري انت اللي يعجبك. انا خديت هذا خفيف وب20 درهم. بالنسبة للاخرى داك باش كيجعلوا الفاخر، هانتوما شوفوا البارح كانوا عند الضياف، والله ما رجعت الماعن، غسلتهم صافي حطيتهم تمايا، تنسالي اليوم ونرجعهم. قلت لكم البنات الحوايج محطوطين هنايا، ما تدوش على الروينه. بالنسبة لهادي ناري فين هي؟ باش كنشعلوا الفاخر ما عرفت فين هي. وحده وصلتني قالت لي ردي البال للدراري الصغار، والله الا عندها الحق. باش شعلت بها الفاخر المرة الثانية طرطق ليا في عينيا، بقيت كنحك عينيا عرفتي شحال وانا كنحك عينيا. المهم هادو هما واقيلا الاسئلة اللي جاوني دابا. الاخت سولتني على البخور، والاخرى نصحاتني الله يرحم ليها الوالدين والله العظيم نصحاتني داكشي خطر، هذاك البريكه باش كنشعلوا الفاخر خايبة البنات. دابا نوريها لكم الا لقيتها فين خبيتها، حيت الروينه عندي والله ما مسوقه لهاد الشيء، عرفتي راسي غيطرطق ليا غير بالبكا. ما شكيت عليكم الشكل. ايوا يلا بقاو معايا البنات، غنصايب الحسوه ونشاركها معكم غير في الاخر، واقيلا راكم شي ايوا هانتوما البنات صافي حطيت العشاء ديالي، ما درتش باقي الحسوه ديال الشوفان، ايما ما بغاهاش ليا، قال لي عافاك ديال السميده، شحال هادي ما درتيهاش السميده، وديري ليها شوية ديال الروز. ايوا صافي قلت ندير ليه خاطرو باش هكا حتى هو ياكل هكا شوية. الا درت ديال الشوفان وما كلهاش غيبقى فيا ثاني الحال، ما شربهاش يعني يبقى فيا الحال. قلت من الاحسن ندير شي حاجة اللي كتعجبو، فصافي درت هذه ديال السميده ودرت ليها هكا ملي طابت شوية ديال الحليب صافي، ومن الفوق درت هنايا شوية ديال الكمون، انا كيعجبني فيها الكمون، وسلقت البيض مسلوق، وحده بيضة بلديه وحده رومية. ايوا صافي وهكا والتمر ديك البلدية هي اللي كانت بقات في البلاطو هكا ديال الثلاجة، هي اللي كانت بقات كدور تمايا صافي. وهكا والتميمرات هزيتهم من المجمد وغسلتهم، انا ضروري كنغسل التمر صافي. وكنوريكم هنايا المسمن اللي شريت غير جوج مسمنات وما كملناهمش صافي، يعني دغيا شبعنا، داك البيض دغيا كيقهمك. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم نتمنى يكون الفيديو يعجبكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وسمحوا لي نعاود نقول لكم سمحوا لي على هذا الفيديو. ان شاء الله نتلاقاكم في فيديو جاي، يكونوا الوصفات في كل حداقه، وممكن نشارك معكم التخمال. ان شاء الله الا كانت الصحة غنشارك معكم التخمال ان شاء الله، ندير فيكم شوية ديال الحماس. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم والدعوات ديالكم. بسلامه.